السلام عليكم. دونك في هذا الفيديو بغيت نجاوب على واحد السؤال اللي جاني من عند فاطمه الزهراء من الحسيمه. قالت لي يا دكتور مغري، دابا انا شفت لي فيديو، متبع معاك لي فيديو من الاول، فهمت علاش الباك مهم باش نخدم عليه، فهمت علاش خصني اولا نجيبو، فهمت علاش خصني نجيبو بواحد النقطه مزيانه، و دابا مستعد باش نجيبو. انا دابا هذا العام هذا ومخلو في الحق شدني القفقافه، و بغيت نحيد عليا هاد الباك في هاد العام هذا في يمن لا ندوبلي لا نتريبلي. دونك فريمون بغيت تقول لي دو ولا تخوا شوز على الفرق بين السوايع، بين بروف دوميسيل يعني استاذ يجينك للدار، اولا نخدم فقط في الجيما لي زيكزارسيس لي كور ديكزارسيس كوريجي. دونك هذا هو في هذا الفيديو. دونك بغيت نجاوب فاطمه الزهراء، و او ميم طون انت تستافد تشوف كيل سون لي ديفيرونس، شنو هما لي ديفيكولتي، شنو هما لي بروبليم ديال كل واحد، وكيفاش الا اختاريتي شي وحده فيهم تعرف شنو المشكل باش ترد ليه البال. اوكي دونك نبداو مثلا فكره السوايع. دونك هذا هو الحل العادي اللي كيدير التلاميذ في البكالوريا. المشكله ديال السوايع دونك كتمشي ان جروب ديال استاذ دو بريفيرونس يكون استاذ مزيان، وكتجمع واحد الجروب ديال التلاميذ في اون كلاس وكتخدموا اونصومبل. الوغ المشكله اللي كتوقع في هاد السوايع بحال هكا هي انه عاده الا اختاريتي استاذ مجهد، انه هذا هو الاساس هو انه ديما تنقول للتلاميذ ديالي ان استاذ عيان كيعطي نتائج عيانه، استاذ موين كيعطي نتائج موين، استاذ مجهد كيعطي نتائج مجهده. دائما استاذ موين كيعطي نتائج موين، ونفس الفكره استاذ مجهد كيعطي دي نتائج مجهده. دونك فرضنا انه لقيت واحد الاستاذ مزيان مخير وبديتي معاه السوايع. راه سكي سباس هو انه اون جينيرال في البدايات العام، دونك في سبتمبر فاش كتقيدو كتكون واحد 35 في القسم. دونك متيسين بون كتسمع الاستاذ، كتسمع التمارين، كتسمع الاسئله، كتسمع الاجوبه، كتقدر تطرح شي سؤال مره. اللي كيوقع هو انه من بعد واحد الشهر في اكتوبر كيتزادوا التلام، لانه الاستاذ عنده خدام مزيان، تولي عنده سمعه، تيوليو يجيو عنده التلام، توليو نتوما وليتو 45 في القسم. بدا شويه الزحام، بدا وليتي غير كتسمع الاستاذ قريب ما تشوفوش، و الا دخلتي مع الطل ما كتلقاش بلاصتك لقدام، تولي مريح في اللور. ما عليناش، كتصبر تقول ماشي مشكل، راه بعدا دابا تنسمعوا واش مشيت قال هذا. كتزيد واحد الشهر اخر، تضرب داك ديسمبر كتجي هكا تلقى في القسم فيه 60 واحد او دونك ما كيبقى عندك لا كتسمع لا ما تشوف الاستاذ، ما تسمع الصوت ديالو، كتحضر لتما على قبال خلصتي الشهر. داكشي علاش كتحضر، او كتلا سوا مكونيكتي سوا من فيسبوك، كاين الزحام، واحد الوقيته كتولي الريحه. دونك كيولي مشكل كبير، لانه ديك الساعه غادي خصك تبدل تلقى استاذ اخر. الا مشيتي عند استاذ اخر كتبدل عليك لا ميثود دو طرافاي، لا ميثود دو طرافاي باش خدم معاك الاول المتتاليات العدديه والعموميات حول الدوال و لوغاريتم نيبيريان. كتمشي عند استاذ اخر كتلقاهم تيخدم مثلا نهايات في واحد الشكل اخر، دونك تخربق التلميذ في هذا الوقت هادي. دونك هادو هما المشاكل اللي تيوقعوا. كاين قضيه اخرى فيها هي انه في السوايع بحال هكا اللي قريتي كتستافد منه ديك السيمانه، كتستافد منه السيمانه اللي من بعدها كتستافد منه في الامتحان، ولكن من بعد كتنسى. يعني من بعد 3 شهور 4 شهور كتولي داكشي اللي شتي في المتتاليات في الاول العام سبتمبر اكتوبر مشى. سو كي في راك انت خلصتيه، راك حضرتي ليه، راك اجتهدتي، ولكن مشى ضعف. دونك خاصك تعاود كلشي من الاول في العطله الدوره الاولى. قضيه اخرى كتوقع في السوايع
هي انك فاش كتخدم الفكره. كنا تكلمنا على الاختلاف بين السنه الاولى بكالوريا والسنه الثانيه بكالوريا، وقلنا انه بالنسبه للسنه الثانيه بكالوريا بحال في الضوء ديال الشمس. دونك الا كدير السوايع خاص يكون عندك بهم ان ريزولتا، يعني خاصك تعمر ديك اللعيبه اللي عندك بين جوج لودنين، خاصك تعمرها بشي حاجه. دونك خاصك تستافد من داكشي، خاصك تجمع المعلومات، خاصك تجمع الطرق، تجمع لي تكنيك، ماشي غير كتحضر السوايع لانك كتحضر السوايع لان الاستاذ غادي ينفخ لك النقاط. ما تنساش انه في السنه الثانيه بكالوريا 50% ديال الوطني. دونك الا ما فاهمش كاع بشحال غادي يعاونوك، يعاونوا في 25%، بقات لك 50% المهمه. الا ما فهمتيش، الا ما ديتيش معاك شي حاجه للدار، السوايع في هذه الحاله ما غاديش ينفعوك. دونك بصيغه مختصره هادشي هما المشاكل اللي كاينين في السوايع. دونك الا قررت انك تاخذهم خاصك اولا تلقى استاذ مخير ياك، احسن استاذ تدور عندكم في المدينه خاصك تمشي عنده. خاصك ثانيا ان جروب بوتي، ان جروب ديال التلاميذ اللي ما يتعداش 20 تلميذ في القسم. مثلا انا شي 50 ولا 60 هادي كنت داير ان بوتي جروب سبيسياليزي ديال التلاميذ، كنا ما تنفوتوش 10 ماشي 11. كيجي ل 11 يقول لك استاذ نخلص الدوبل تريبل، تنقول ليه لا سي بون، عندي الجروب ديالي كامل ما كيدخل شي واحد حتى كيخرج واحد، تيخرج واحد كيدخل الاخر بالزربه. حتى نقيد النيميرو التليفون ديالو، سي كانت واحد بحال ليست داتونت منين كتدخل بالعصاب كندور على التليفون تيجري. دونك استاذ مجهد وما تفوتوش 20 في القسم باش تكون استيعاب، باش تكون فاهم، لانه كما قلت لك ماشي المهم، ما بقيناش في الحضور، مسألة اللعيبه ديال المهم هو المشاركه، ماشي هو المهم. داكا دونك المهم ماشي هو المشاركه، المهم هو انك تعمر. انا دونك هذا بالنسبه للسوايع. الثانيه هي ديال اللي قال لك التلميذ اللي عنده شي باب الله يسدو عليه. الحمد لله دابا كاين انترنت وكاين جو بو مو كونيكتي، وعندي كل هما لي زيكزيرسيس وكل هما الدروس بالعاد ديال ديال التمارين الغراق ديال في الماط والفيزيك كنخدم فيهم غراتويتمون، ما خلص لا ريال لا جوج. دونك هنا كاينين مشاكل اخرى. مثلا اخر مره فاش قلبت انا في يوتيوب على الماط لقيت انه كاينين واحد 8000 اكثر من 8000 فيديو بالعربيه ديال الماط. دونك فيهم واحد عشرات الاساتذه بالمغربيه بالعربيه بالدارجه المغربيه، فيهم شي ثلاثه الاساتذه من الجزائر، شي من مصر. دونك واحد العدد ديال الاساتذه، شي كاين اللي تيدير جوج دروس هنا، كاين اللي تيدير ثلاثه دروس هنا، كاين تيدير جوج لي فيديو تيحبس، كاين دو تو il y a de tout. دونك الا شفتي مثلا في يوتيوب ديالي ديال الباك ليبر غتلقى تقريبا فوق 290 فيديو اللي كتاخذ من الاول من حتى لزد، من الدروس كلهم ديال المات والدروس كلهم ديال الفيزيك بالنسبه للشعب العاديه، يعني اس في تي سيونس فيزيك و سيونس مات. مي المشكل دونك قلت لك كاينين 8000 في المات. في الفيزيك لقيت شي تقريبا فوق 5000، الشيمي فوق 3000. دونك 8 على 5 هي 13000 على 3 هي 16000 فيديو اللي كاينه الا بغيتي تدور عليها كلها. المشكله ماشي انك تدور عليها كلها، المشكله ان هاد لي فيديو مصايبين بطرق مختلفه، كل استاذ عنده طريقته. دونك الا بديتي مع واحد الدوله في واحد الشكل غادي تمشي عند الاخر غتلقاه تيدرس الالين وكيدير التاويل اللي عنده في واحد الشكل اخر. غادي تلقى واحد خدام بواحد الخاصيه ديال لي كومبلكس ديما كيستعملها غادي تمشي عند الاخر غتلقاه ما كيستعملش هادي، كيدير كيخدم بالموديول وبلارغومون اكثر. دونك في الطريقه وكل استاذ كيعرف كيكون عنده الطريقه ديالو اللي منسجمه، يعني طريقه المات ديالها بوحدو وطريقه ديال الفيزيك بوحدها. دونك هنا كيتخربقوا التلاميذ، تيكون خدام ولا كيوقع واحد المشكل اخر هي انه باسكو سي غراتوي. دونك الاستاذ كيبدا تيسجل مثلا واحد 3 الفيديو ديال لي كومبلكس، كيضرب النص ديال الدرس ديال لي كومبلكس وتيحبس، عنده عطله ما مساليش، مرضات ليه المراه، وقعت ليه اكسيده اكسيتيرا، حبس.
دونك انت شتي 3 الفيديو الاولى وكتسنى الكماله، دابا ينزلها كتصيفط ليه ميساج 2 3 ما تيديرش، ما يمكنليش مشطون. دونك كتولي محبوس كتسنى الاستاذ، كتمشي تسويتش لطريقه اخرى خاصك تعاود تبدا من الاول اكسيتيرا. دونك حتى هنا كتلقى هذا المشكل بالنسبه لي فيديو بحال هكا. لي كور اللي سو فورم دو بي دي اف كاينين حتى هما، ولكن بون ان كور بي دي اف غادي نشوفوهم بحال الشكل ديال لي زيكزيرسيس كوريجي، عندهم نفس المشاكل ديالهم. دونك باش pour résumer la deuxième partie ديال les cours gratuits sur internet، en fait غادي تركز عليهم، غادي خصك une bonne dose de motivation. تكلمنا على المايند سيت، لا بارتي كاع ديال المايند سيت، لي سي تي او ام كلهم غادي خصك تخدم عليهم انت بوحدك. لا موتيفاسيون، ليفيكاسيتي والتركيز انت اللي غادي خصك تخدم عليهم. لا جيستيون دو طون باش تاخذ لي كور ديال ان سول بروف، خصك تاخذ ان سول بروف باش تمشي معاه في لا ميثود ديالو، وتكون دو بريفيرونس داك البروف اللي كتفهم عنده مزيان، اللي فهمتي عنده المات وفهمتي عنده الفيزيك. دونك غادي تاخذها وغادي تتبعو من ا حتى لزد، من ا حتى لزد، ا بي سي دي او اف. الدروس كلهم خصهم يكونوا عنده، ديال المات كلهم، ديال الفيزيك كلهم، باش تبدا معاه من الاول حتى الاخر، باش تتبع لا ميثود ديالو كلها هي. عاد تشوف ديك الساعات لي زيكزيرسيس ديالو على ريغور ça peut donner des choses، ولكن انه داك لو سويتش بين هذا وهذا ça ne sert à rien، ça ne sert à rien. La troisième option اللي كيقولوا بعض الحمد هي pour moi la pire solution اللي تقدر دير هي ديال لي زيكزيرسيس كوريجي، لان هاد لي زيكزيرسيس كوريجي ما اللي صايبوا الكتوبه ديالهم ما صايبهمش لاي واحد، صايبهم بالضبط التلامذ اللي تيجيبوك فوق من 15، يعني الا عندك شي نقطه 12 11 8 7 وضعيف انت غادي تنسى هادشي ديال لي زيكزيرسيس كوريجي، باسكو سي امبوسيبل تشد فيهم. علاش؟ لانه كما قلنا كاينين الفورمولاس وكاينين المايند سيت. في لو كور في لي زيكزيرسيس كوريجي كتخدم بزاف على لي فورمول، ولكن كيبقى لك المايند سيت خصك ديجا تكون خدمتي وديجا كتميتريزي، عندك دي ميثود باش تخدم ليفيكاسيتي، دي ميثود باش تموتيفا تو سول، باش تهز كتاب ما عندك لا صوت لا صوره بوحدك السكوات وخاصك تخدم فيه، وعندك واحد تيبان لك واحد 30 تمرين في الدرس، دونك خاصك تريح ليه فريمون طريحه وحده والسكوات وتري بيان كونسونطري، يكون عندك دي ميثود باش pour te contrôler, pour apprendre à apprendre de façon efficace. دونك هادو الا عندك قلت لك قل من 15 نساه، ça ne va pas t'aider. هادي بالنسبه للتلاميذ ديما 20 sur 20 ودي شوز بحال هكا طوب، اللي كيستافد منهم هما التلاميذ اللي عندهم فوق ما 15 ديجا فاهمين لا باز ديال الدرس مزيان، ديجا خدموا دي زيكزيرسيس في لا كلاس فاهمينهم مزيان. هاد غادي يديروا اون ديرنيير كوش pour voir des choses un peu plus compliquées وهذا فين كينفعهم هاد لي زيكزيرسيس كوريجي. اوكي دونك هذا المشكل ديال لي كور كوريجي ولا لي زيكزيرسيس كوريجي تاعما فيهم هاد لو بوتي enfin لو غرو سوسي، سي ان غرو سوسي، لانه شحال من واحد ضعيف تيجي ب8 تيمشي تيشري واحد ديال الماط، واحد ديال الفيزيك، واحد ديال الشيمي، تيبقاو بحال هكاك، تيبقاو عنده الكتوبه جداد حتى الاخر العام وتيمشي تعاود بهم في المارشي ديال الكتوبه. هذا هادشي اللي تيوقع. اوكي انا كاين الحل اللي الاخر اللي بقى هو الحل ديال ان بروف دوميسيل، يعني استاذ كيجي عندك للدار باش كيراجع معاك. دونك هذا il faut être très sélectif، هذا il est pas mal، ولكن خاصهم فيه شي شروط. الشرط الاول ديما هو ان الاستاذ خاص يكون عندك مجهد، شي حاجه اقل من مجهد ما خداماش. استاذ موين دي ريزولطا موين، دونك خاصك استاذ مجهد، يعني مثلا او مينيموم ان بروف اللي في كلاس بريبا مثلا، او لا
ان اليف اللي في ليكول دانجينيور كيوجد اون دوزيام ولا اون تروزيام اني غادي يكون ميتريزي وعنده سيغتين ميثود ديفيكاسيتي يقدر يعاونك فيهم بور لا جيستيون دو طون. هادي خاصو يكون مجهد. و تاني حاجه هي الفكره ديال النتيجه، يعني خاصك اون فوا خديتيه تاخذ مثلا 4 ديال السوايع، تاخذ يقرا معك 4 السوايع في السيمانه، ساعتين المات ساعتين الفيزيك، ومن بعد 3 شهور خاصك تشوف النقطه ديالك اشنو وقع لها في الماط والفيزيك. نورمالمون الا خدام معك سيريوزمون ومجهد خاص على الاقل في 3 شهور تزيد النقطه ديالك بجوج ديال النقاط. كنتي كتجيب 10 كنتي تجيب 12 كنتي تجيب 8 كنتي تجيب 10 على الاقل. tu peux faire plus 3 points إلا كان super compétent وعنده une bonne pédagogie. mais sinon هذا في 3 شهور تقريبا عندك زائد 2 ديال النقاط، زائد ماكسيموم زائد 3 النقاط. فوالا دونك لي تروك اللي بغيتك نوريهم ليك ان سكي كونسيرن لي ديفيرونت اوبسيون ولا لي ديفيرونت سوليوشن المراجعه في البكالوريا. دونك كل وحده عندها المشاكل ديالها وخاصك ترد لهم البال باسكو لو بوت كيما قلت لك في الدوزيام اني بكالوريا ماشي الحضور ماشي المشاركه، لو بوت هو النجاح، لو بوت هو تماركي البيوتا وتربح، لو بوت هو كنلعبوا على الربح ما كنلعبوش على المشاركه ولا على التعادل. خصنا الربح والربح بواحد النقطه مزيانه. دونك هذا اللي بغيت نقول لك في هذه لا فيديو. جاني واحد السؤال اخر من عند سكينه على لا ميثود باك ليبر، اشنو كيفاش علاش مختلفه على لي زوتر ميثود واشنو اللي بالضبط فيها سبيسيفيك و تري ديفيرون مع هاد المشاكل اللي وقع اللي تكلمنا عليهم دابا. الوغ غادي نشوفو ان شاء الله في لا فيديو الجايه. دونك ديما تبع معايا في الميل ديالك راه غادي نصيفط لك لو لين ديالها. دونك عندك شي سؤال اخر على وحده من هاد لي ميثود، شي حاجه ما باينه لكش فيها، دونك صيفطوا ليا كتبوا لي تحت لا فيديو غادي نشوف لي كيسيون وديك الساعه نحاول نجاوب. اوكي دونك بالتوفيق.